السلام عليكم اخوان، كيف كتشوفوا معنا هاد السياط ليون هذه هي فين هي جاتنا فيها. اش غادي نقول لك، معمره بسطانيو بزاف ومعمره حتى بال polyfibre. حنا ملي ضربنا عليها هاد الخدمة هذه هي فين هي، جبرنا فيها حتى ال polyfibre. هذا من فوقي كاين ستانيو ومن تحت كاين ال polyfibre كيف كتشوفوا هو فين هو. وبالنسبة لل polyfibre ماشي غادي نقول لك ماشي مزيان، ال polyfibre حتى هو مزيان، غير شنو هو ما خصكش تشارجي به، خصك تعمل به واحد اللي خفيف كيف كتشوفوها. دابا هذه كاملة معمره بهذه الطريقة هذه. دابا هذه الطوموبيل فيها واحد الحديثة، وديك الحديثة اللي فيها الحديثة خفيفة، ماشي دابا شي حديثه كبيرة، الضربة فيها غير الضربة في راسو كيتسمى صغير هيدا وصافي. وبالنسبة حتى لطريقه الخدمة اللي فيها، الصباغه ديالها فيها ال peau d'orange بزاف. كيفاش الصباغه ديالها؟ شوف البلايص دابا هادو من هنايا ما فيهمش ال peau d'orange، هاد البلايص هادو كاملين peau d'orange. وبالنسبة للباب هادي دابا المعلم دابا اللي خدم الطوموبيل اش غادي يخسر واذا صباغ الباب كاملة؟ شوف هنا عنده ال tracé ديال السينتا هنايا، ال couleur ماشي بحال ال couleur، يعني نضرب الباب كاملة عاد بقى لك الطوموبيل مزيانه. بالنسبة لهذا الباب هذه عاود كذلك هذه بدا مضروبة ومعمره كاملة بالسونطوفير، حتى هاد الراخه اللي كيزه من هنايا هذه هي فين هي. واذا جيتو تلاحظوا معايا ربما ما تبان لكمش في الفيديو مزيان، هاد الراخه هذه راه كاملة عوجه، كاملة مشات مع عوجه من هنايا. اما هاد البلايص هادو كيف قلت لكم دابا هادو كاملين خصهم يتقشروا، هادو كاملين خصهم يتقشروا هاي دابا الطريقة هذه، لان ما كلشي فيهم سطانيو تيتان كيفاش كتشوفهم هادو. المهم باش ما نطولش معاكم الفيديو بزاف، انما هذه كاملة خصها تقشر بهذه الطريقة هذه من هنايا. وهاد الصباغه هذه من هنا شوف كيفاش هنايا كيف قلت لكم هاد الراخه هذه كاملة عوجه. اما بالنسبة لهذا الميزان هذا هو فينا هو، هذا مطبل مسكين، هذا غادي نضطر غادي نغيره، لان ما بقاتلوش الراخه ديالو، معمر كامل مشقوق كامل، كيضرب في الباب هنايا من هنا كامل عوج. بالنسبة لواحد حاجة اخرى، بالنسبة لل pare-chocs هذا هو فينا هو، عاملين له ال tournevis ديال النجاره. وهاد ال tournevis ديال النجاره علاش عاملينها له؟ حيتاش ال fixation ديالو امشى، ومن فعوض ماشي تعمل هاد البلايص دابا هاد الطورنيوس هادو هما فينا هما ديال النجاره، هاد الطورنيوس هادو راه ما صالحينش. هاد الطورنيوس هادو كاين بزاف ديال الحيال اخرين، بحال دابا مثلا هاد ال pare-chocs هذا الودنينات ديالو باقيين جوج خدامين مزيانين هما هنا، ناقصين ودنينه اخرى هنايا. هادو شنو كنعدلو حنايا؟ كنجيب واحد الطريف ديال التشابا مطوي على جوج، واحد الطرف كيدخل لداخل واحد الطرف كيتعدل هنا، كنعدلو له الريماتيس هنايا وكنعدلو له ال tourneau من داخل، باش مول الطوموبيل نهار اللي كيجي كيفسخ pare-chocs ما كيقلعش الصباغه، كيبقى له الصباغه ديالو نيشان. كيجي هاد الكرابات هادو كيدخلوا في الموطع ديالهم هنا نيشان، والتشابا اللي كنعدلو حنا هنا بالريماتيس كنعدلو له ثقبه في لاليطا وكنعدلو له tourneau من هنا بهاد الطريقة هادي بالتولكه ديالو. حين كيجي ال électricien ولا الميكانيكو باش يقلع على المسائل ديالو، كيجي كيفسخ له ال tourneau ديالو ويجبد على ال pare-chocs، كيخرج له ال pare-chocs مكمول، ما كيخرجش ال pare-chocs متقب بحال هيدا. وبزاف الحوايج فيه دابا. شوف هنا بحال دابا هذا، شوف كامل مطنبق من تحت، وعاملين له حتى الطرنيش ديال النجاره من هنا وما فينا هما، كيف كتشوفوها وما فينا هما. وبالنسبة المهم حنا غادي نحاولوا نجتهدوا معاها باذن الله، وغادي نصفيو الطونوبيل وغادي نعطيوها نمولها كما ينبغي. والصلاة على النبي والسلام عليكم.